أنفض القلم وأكتب أقوى المؤلفات. أنا الطاحس والمتميز عنهم ببرز الصفات. رابي يبقى معمر على مدى طول أعمارهم. مما رابهم الضعيف يصنف من المخلفات. دايماً أوجع بالكلام ودساتي تزيد الواجعة. أحب أتفنن فيها وخليها عليهم فاجعة. والفوارق بيننا شاسعة أقولهم بالحماقة لا. كلباتي لكل ما هيضي لاسعة مشبعة ولها سعة رائعة. أشرفك في ذكري لك ونجبت طاري لك. أنا في نظر قدوة ولعبك يوم أقابلك. بكل برودة أماطلك لأن باللين أعاملك. من طبعي ما أجاملك وأعرف حقك من باطلك. أنا المحنك وأنا الحكيم في اتخاذ صحيح لأي قرار. وأنا القائد العظيم واعتبر عندك من الشرار. صرت إنسان يحتذى به والباقي تابعه ما أقدم. وأبشرك أنا بكون لك المحطم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فنم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أني عدم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فنم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. وشدم ولطم لوجه كل مرض لنفسه التحقير. أهدد توعد شخص وعد كل ما فات مني للتذكير. مجهول العاقبة فخلك حذر لا تكون المثل في التكسير. لأن قبل الهجوم يكون جد الحاذق وباخذ عمق التفكير. طبعي صريح مع الجميع أنكر الباطل حتى لو من صديق ودقي نظيف وأحسن من خواهم. أشر مجاوب لكل معادي وعندي شعادي وفيض من الشرع الخصوم. أنا اللي بنار العلم كواهم. ماني شاعر بس أقوالي درر. من غضب يطلع من عيوني شرر. تلقاني منجرف زي جرف النهر. والعدو هو اللي بيذوق الضرر. مؤلمة مدى الدهر والحط من يقول عن نفسه حجر. من الغباء إن القمر يدعي شراسة ويفكر يعادي الصقر. كل عقل يحاول يحسن لنفسه الذكر. من جهلك تهوي بنفسك في هاوية من قلة الفكر. ما دري الصبي بقول هالغبي يوم حشش وسكر. بعد سوء فهم قام المنابح يصطاد في الماء العكر. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أني عدم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أني عدم. دايما في الردود جريء وجاهة للمسيء. كده طبعي دايم أصرف نفسي عن كل دنيء. ما هي من المروءة محاورة الأحمق أو الرديء. لكن أضرب بقوى الكلم وابعد عن القول البذيء. علمي يثبت في عقول الناس ويبقى راسخ. كل ما أجيب مصطلح كل رابر بعدي يصبح ناسخ. بعيد عن مواضيع البله وفكر العقل الماسخ. وأكبر داهية للخصوم والعقد الرحمة فاسخ. حد الطبع وغليظ القلب وصفي لأعدائي شنيع. ثابت في القمة صب دوي كالحصن المنيع. في جلدي لذناب الكلب لازم أحسن الصنيع. لذا شي طبيعي تشوف كل عدو من كلامي ينبهر بين التقنيع. فاحذر من غضب البسكوس جيت واحذر مما خفى. ولا تبغى الونيت سفن تنطبع لك على القفا. حافظ على القفا لا يقولوا الناس هذا وين اختفى. لا تسمع مني هجاء جاهلي وبكيك وتقول أرجوك كفى. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أني عدم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أني عدم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم. راكين يو ريكين يو بوي يفهم وجهك تقلب صنم. القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أنعدم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم. راكين يو ريكين يو بوي ينفض وجهك تقلب صنم. ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم. في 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 ذا بين بوي ما حق الربنا وما أنعدم.